الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وتعالى عما يقول الظالمون والجاحدون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أحبتي الكرام وأعزتي العظام، أود أن أقدم بعض التوجيهات على معنى الشهادتين ومقتضاهما في هذه الحفلة الميمونة. أيها الأحبة، إن الركن الأول من أركان الإسلام هو الشهادتان: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وهذا الركن هو الأساس الذي تقوم عليه بقية الأركان وتبني عليه سائر أحكام الدين. فإن كان هذا الأساس سليما قويا استقامت سائر الأعمال وكانت مقبولة عند الله وانتفع بها صاحبها. وإن اختل هذا الأساس فسدت سائر الأعمال وصارت هباء منثورا، وصارت كسراب بقيع يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا، وصارت كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، صارت تعبا على صاحبها في الدنيا وحسرة وخسارة يوم القيامة. أيها الأحبة، إن الشهادتين لهما معنى ولهما مقتضى، ولا بد للناطق بهما أن يعرف ذلك المعنى ويعمل بذلك المقتضى، وإلا فإنه لا ينفعه مجرد التلفظ بهما. فمعنى شهادة أن لا إله إلا الله الإقرار بأنه لا يستحق العبادة إلا الله، وأن كل معبود سواه باطل، حيث قال ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ومقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن تفرد الله بالعبادة فلا تعبد معه غيره. فإذا قلت أشهد أن لا إله إلا الله فقد أعلنت البراءة من كل معبود سوى الله، والتزمت بعبادة الله وحده وفعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. ولذلك لما قال النبي صلى الله عليه وسلم للمشركين قولوا لا إله إلا الله، فهموا من ذلك أنه يطلب منهم عبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام، فامتنعوا من أن يقولوا هذه الكلمة واستنكروها وقالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. هذا معنى لا إله إلا الله، جعل الآلهة إلها واحدا وترك عبادة ما سواه. وقد فهمه المشركون لأنهم عرب فصحاء، وعباد القبور اليوم لا يفهمون معنى لا إله إلا الله ولا يعلمون بمقتضاها، فلذلك يقولون لا إله إلا الله ويعبدون الموتى. فالمشركون الأولون أعلم منهم بمعنى لا إله إلا الله وأعلم منهم بمقتضاها. هؤلاء القبوريون يقولون لا إله إلا الله وينادون الموتى ويستغيثون بهم في قضاء الحاجات وتفريج الكربات، ويطوفون بقبورهم ويذبحون لهم. فما معنى لا إله إلا الله عند هؤلاء وما فائدتها؟ إنهم قوم لا يعقلون، نسوا الله فنسيهم، زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. أيها الأعزة، ومن مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن تقيم الصلاة، فإنها ركن الثاني بعد الشهادتين. قال الله تعالى
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. ومن مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله أن تؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا وتفعل الواجبات الدينية وتترك المحرمات. فقد قاتل الصحابة رضي الله عنهم بقيادة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من منع الزكاة وهم يقولون لا إله إلا الله. وقال الصحابة إن الزكاة من حق لا إله إلا الله. قيل للحسن البصري رحمه الله إن ناسا يقولون من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، فقال من قال لا إله إلا الله فأدى حقها وفرضها دخل الجنة. وقال وهب بن منبه لمن سأله أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ قال بلى، ولكن ما من مفتاح إلا له أسنان، فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك، وإلا لم يكن لفتح لك، وإلا لم يكن يفتح لك. أيها الأحبة، وكما أن الشرك الأكبر يناقض لا إله إلا الله وينافيها، كذلك سائر المعاصي التي هي دون الشرك تنقص مقتضى هذه الكلمة وتقلل من ثوابها بحسب الذنب الذي يصدر من العبد. ومطلوب من المسلم أن يقول لا إله إلا الله ويعلم معناها ويعمل بمقتضاها ظاهرا وباطنا ويستقيم عليها. قال تعالى ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. وقال في مقام آخر شهد بالحق أي قال لا إله إلا الله وهم يعلمون بقلوبهم ما نطقت بهم ألسنتهم من تلك الكلمة. أيها الأحبة، فاتقوا الله واعرفوا معنى هذه الشهادة واعملوا بمقتضاها، فليس المقصود منها مجرد النطق بها من غير فهم معناها واعتقاد مدلولها والعمل به، فإن ذلك لا ينفع ولا يجدي. هذا من عندي على هذا الموضوع، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.